هاي العلاج صح؟ هذا العلاج اليوم 92 في زمن الكورونا. ركز معي زين، خليني أقول لك عن مقارنة صغيرة لكن وايد مهمة. في إيطاليا من بداية الأزمة لليوم صاد المرض أكثر من 100,000 شخص، توفوا منهم 11%، رقم وايد كبير، وتشافوا منهم 14%. خلنا من إيطاليا دول أوروبا بشكل عام، كبار في السن، دولهم فقدت السيطرة، وخلنا نتكلم عن نفسنا، عن دول الخليج. الأرقام والإحصائيات مثل ما تشوفونها قدامكم، اللي توفوا بس 0.005، أقل من 1%. الحمد لله الوضع تمام، لكن اللي تشافوا بعد نسبتهم قليلة. لكن الوضع عندنا في البحرين يختلف عن كل التجارب السابقة. اللي صادهم المرض 515 شخص، اللي تشافوا 295 شخص، يعني لو تحسبها اللي تشافوا أكثر من عدد الحالات القائمة. اليوم نبي نفهم أكثر عن اللي يسمونه البروتوكول العلاجي. وهذه اللي احنا فيها، هاي المنطقة تعتبر اللي هي الفري زون، يعني هني يمين ويسار المرضى. جايين اليوم مستشفى العزل بنقابل أخصائية الأمراض المعدية دكتورة جميلة السلمان. أكيد في سبب، أكيد في أسباب. شنو نعمة من الله، هذه نعمة. بس اللي اتوقع اللي صاير ان احنا في البحرين نفحص الناس حتى قبل الاعراض. يعني معظم المرضى اصلا يمكن 50% من المرضى الموجودين عندنا ما عندهم اعراض، بس هم موجب مصاب. العلاج المبكر سبب رئيسي في النجاح. في دواء؟ في دواء مو خاص للكوفيد، يعني الناس لازم تعرف كوفيد 19 ما في دواء خاص له، بس في مجموعة من الادوية اللي اثبتت دراسات على مستوى العالم. هيدروكسي كلوروكوين. يس، هيدروكسي كلوروكوين هو دواء قديم يستخدم كان حق الملاريا. في نتائج مبدئية ممكن يكون افكتيف وممكن يساعد المرضى. ناس وايد قاعدة تسأل عنه، يبون يستخدمونه كحماية، يبون يستخدمونه لها. ما أنصح، لازم بالطبيب ويقرر الحالة عشان يعرف هل يحتاجه أو ما يحتاجه. إن شاء الله ما نحتاجه. لا إن شاء الله ما نحتاجه، ما حد يحتاجه إن شاء الله. تأخرنا، يلا المؤتمر الصحفي. تم تدشين التطبيق أمس، لذلك تم إطلاقه بشكل رسمي. أعلنوا عن أبليكيشن عبقري اسمه بي أوير. شنو الفكرة من الأبليكيشن؟ لي فئتين، الفئة الأولى والأهم اللي عليهم حجر منزلي، يجبرونهم ينزلون أبليكيشن ويكونون فعالين، ويكون تلفونهم معاهم على طول بحيث إنه ما يطلعون من المساحة اللي مسموحة لهم. الفئة الثانية اللي هو الناس العاديين المواطنين، لا سمح الله كنت في مكان مع شخص مصاب راح ينبهك الأبليكيشن يقول لك أنت مع شخص مصاب. السلام عليكم. أسألك عادي؟ آمر. الحين شلون بتعرفون ان الشخص تم في البيت اذا ما عنده تليفونه؟ حسب قرار وزيرة الصحة التليفون لازم يكون معه على طول، ما يسكه، ولما تطلع الصورة لازم يكون عنده الصورة، لما يطلع له البوب اب مسج صور نفسك لازم يصور نفسه. فلو ترك التليفون طلع له البوب اب مسج يطلع في غرفة العمليات بيتصلون فيه، ممكن تجي احضارية للبيت. صح. الشخص العادي انا نزلت الابلكيشن، نعم، شلون بيعرفون اذا انا خلطت احد؟ لأن الأشخاص المصابين أو الأشخاص اللي مشتبه بإصابتهم موجودة بياناتهم عندهم التليفون، تحركاتهم كلها محفوظة. دقة الابلكيشن مع الوقت راح تزيد. إذا وصلنا 14 يوم معناته أنا عندي بياناتك 14 يوم، أي واحد يصاب أقدر أرجع مع كل المخالطين له خلال هذه ال 14 يوم. عجيب عجيب. يا جماعة تعاونوا، نزلوا ابلكيشن مجتمع واعي عشان كلنا نتعاون ونحفظ المرض ما ينتشر أكثر. سلام.